كلشي كيمشي للسوق او الجوطيه، وكتلاقاو مع الكارطات ديال البوكيمون وما كتسوقوهمش، كتقولوا ما ساويين والو، واخا كاين اللي ساوي فيهم الملايين. اجي نوريك كيفاش تقلب عليهم وتعرف الثمن ديالهم. الاغلبية كيستعمل eBay باش يبيعهم او يقلب عليهم، غير هي كاينه app اخرى اللي زوينة وكنستعملها بزاف، الاسم ديالها TCG Player، اللي زوين فيها كتسكاني وكتعطيك الثمن اللي كاين في السوق وكتعطيك حتى المعلومات ديال الكارطه. غادي نجربهم بهاد زوج ديال les cartes، وحده رخيصة ووحده غالية. كتمشي لل app وكتبرك على scan، وغادي نبداو بهاد الكارطه الرخيصة، الثمن ديالها هو 37 سنت. ودابا غادي نسكانيو الغالية والثمن ديالها هو هذا تقريبا 140 دولار، وكتعطيك معلومات عليها واش غابره ولا لا. Easy money. هاد les cartes الا لقيتيهم ما تحقرهمش. الا بغيتي ال app مكتوبة كل مالك هو تكتب جميل في commentaire وغادي نجاوبك بالسميه ديالها. سلام الخوت، نشوفكم من بعد.